تحية حب، ونحن نرى بشرى شبابية من الشعراء الجدد، وهذا مسار جديد للرسالة في الأنبار، أي إلى الأمام جمعية الشعراء في حبيبة الرمادي. لوحات حتى نكسر الملل القصائد الطويلة. وقد يتعجب مستمع بأن بسام التركي يقول من الغزل، ولكن لابد من مساحة لشباب اليوم. كلنا يعلم أن الخيانة تأتي في منتصف قصص العشق لا في بدايتها. ووقف أمام بابه وهو يفكر فيها بدون قصة حب. أقف على الباب يمكن يستح الباب، لأن خايف يقل الخانة وأحباب، شايب بالمشاعر يستحي يقوم، راجع بالخيانة كان خلق شاب، ماخذ من خياله ثقل دخان، من يفتر يفوح يصير عطاب، احساس الرسالة طلع مبيوق، احساس الرسالة طلع كذاب، اصفر لون وجهك لون الازهار، احمر داخله بصوج التراب، دافن كل شبيه مبين الليل، القمر يبقى قمر شما وخر وغاب، ما اقدر احبك خلصت، هاك اخذ كل شي بحياتي وجيب العتاب، خذ كل شي بحياتي وجيب العتاب. لوحة ثانية لمن وصل عمر 60 وهو يراجع في أحد عيادات، مو الرمادي، الرمادي هلقلق ببغداد، ووقف قدام الممرضة هو 60 سنة وهي 20، وتغامزنا، هذا هو يقول تغامزنا يظنها العاشق يلحبها، وانا الشيب واصل فوق حاجبها، تو القلب خلص، تو القلب خلص، هي طبت بي من كثر النظر سوتني أقربها، صح صغيرة لكن بالقلب 60، حنا الشياب شراوية منذبها، صح صغيرة لكن بالقلب 60، حنا الشياب شراوية منذبها، وقمت أسهر وأنام إلا على أم كلثوم، أغنية ألف ليلة وليلة شاربها، أغنية ألف ليلة وليلة شاربها، ذبل روحي أحط روحي على روحي، ذبل روحي وأحط ماي على روحي، ذبل روحي إذا رايد تصيده، ذبل روحي يطلع له غصب ويبوس ايديه، وحق الجاي والموجاي والبات، سوار اللي يخدش الحلوات، والبات محبس بات وسط الايد، والبات فكت ايد هرب الناصرية، وربي جيب لنا بلد غير العراق، خلنا نعيش بقاع ما بيها نفط، ربي جيب لنا الشعب ينهض يقوم، مو شعب تعبان قانون اللفظ، ربي جيب لنا شعب ثائر يكون، مو 5 سنتات يطعنا وشهر. شكرا للشاعر بسام التركي.